بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور أوسطها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث، أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا وانقعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال: صلى النبي صلى الله عليه وسلم الصبح قريبا من خيبر بغلس، ثم قال: الله أكبر، خربت خيبر، إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. فخرجوا يسعون في السكك، فقتل النبي صلى الله عليه وسلم المقاتلة وسبى الذرية، وكان في السبي سفية فصارت إلى دحية الكلب، ثم صارت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجعل عتقها صداقها. فقال عبد العزيز بن صهيب لثابت: يا أبا محمد، أنت قلت لأنس ما أصدقها؟ فحرك ثابت رأسه تصديقا له. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عبد العزيز بن صهيب قال: سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه يقول: سبى النبي صلى الله عليه وسلم سفية فأعتقها وتزوجها. فقال ثابت لأنس رضي الله تعالى عنه: ما أصدقها؟ قال: أصدقها نفسها فأعتقها. الحمد لله مولانا، لتا نظر مولانا. الحمد لله مولانا، لتا نظر مولانا. مبارک استا مبارک کل دستر مولانا.